السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كده تكونوا بخير وفي احسن حال. وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. صباح الجمال، صباح الروقان، صباح كل حاجة حلوة في الدنيا على عيونكم. بصي بقى، انت لما تصحي بس من النوم كده على منظر الخضرة واللون الابيض اللي في الفندق ده، تحسي كده ان هي يعني حاجة بتشرح القلب، حاجة ترد الروح. فربنا يرضيكم وربنا يسعدكم بكل اللي انتوا تتمنوه. النهارده حابه ان انا اعمل لكم بقى جوله في غرفتنا. فيلا بينا نبدا اليوم بالصلاه على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. انا قلت الاول قبل ما انزل كده ان انا اصور لكم كده الغرفه قبل ما انزل. فزي ما انتم شايفين كده الشباك عليه الستاره اللي هي البلاك اوت ديت، انا ببقى قافلاها يعني واحنا نايمين كده، عشان النهار اول ما بيطلع الضوء بيضرب في وشنا فبيصحينا. طبعا الاوضه نظامها سرير كبير وعليه 4 خدديات ومعاه لحاف كده، عشان خاطر ان الجو بيسقع من التكييف فنتغطى يعني بيه وكده. احنا كنا بصراحه بنسقع قوي من التكييف يعني وكده. واتنين كومود، كل كومود كده فيه 2 درج. وادي هنا التسريحه معاها الكرسي بتاعها، والتسريحه بتاعها نظام كده ضرفه بتتفتح فيها رفين من جوه. والدرج اللي تحت الشاشه طبعا في شاشه هي كبيره. وحطيت بقى رصيت الحاجه بتاعتي على التسريحه، اي حاجه بقى تخص البشره او الشعر او الاكسسوارات والميك اب والجل والكريمات وكل الكلام ده رصيته بقى في التسريحه اول يوم لما وصلنا يعني وكده. وهنا هوت الدولاب كبير ما شاء الله، وفي النص كده مرايه بالطول اللي انت تبقي شايفه اللبس بتاعك كله كده بعد ما تلبسي تبصي بقى على الطقم. والكرسي اللي مع التسريحه ده كنت بقعد بقى عليه الف الطرحه بتاعتي اسرح للبنات كده يعني. وادي هنا هوت ده نظام كنبه كده، وعليها كده نظام مخدتين كده صغيرين، وقصادها ترابيزه اللي هو لو حابه بقى ايه تفطري عليها، تتفرجي على التلفزيون وانتي قاعده. فيعني ايه حلوه قوي. انا كنت اكتر قعدتنا يعني على الكنبه دي نتفرج على الشاشه او هناكل او اي حاجه كده يعني. وطبعا حاطين لي منشر ورا الباب، اللي هو لما بنرجع من البسين او البحر بغسل الهدوم على طول وبحطها عليها. دوت بقى الدخله دي بقى دخلة الطرقه اللي مدخله على المطبخ والحمام. ففي هنا على ايدي الشمال التلاجة، ودوت المطبخ قدامه كده، مطبخ ألموتان قدامه. ترابيزه اللي هو لو حابه بقى تتغدي عليها او تفطري عليها، ترابيزه بقى بكرسيين. وطبعا المطبخ فيه اللي هو البوتاجاز اللي هو السخان دوت. وفي كمان 2 كاتل. وفي الميكروويف وفي الشفاط، وادي الحوض وباسكت بقى للزباله. هما بقى حاطين بقى في الدرف من جوه بقى حلال، طاسات، معالق، شوك، اطباق، اي حاجه انت تحتاجيها في عمايل الاكل او في الاكل عامه هي موجوده في المطبخ من جوه. ده بقى نظام الحمام قاعده بقى والسخان. وطبعا اللي هو الوحده اللي بتقفليها كده لما تيجي تاخدي شاور او حاجه، في وحده كده تقفليها عليكي. فبرضه لذيذه قوي. هنا غساله نص اوتوماتيك. والحمام يعني في مرايه برضو وفيها كده ايه اضاءه كده ان انت لو بتظبطي طرحه او بتسرحي او حاجه وكده. فده كان النظام الغرفه بتاعتنا. وكانت ما شاء الله كبيره مش صغيره ولا حاجه، وكانت مساحتها حلوه. المهم ان احنا خلاص بقى لبسنا ونزلنا. ده تاني يوم احنا كنا رايحين في اليوم دوت البحر. فنزلنا قلنا بدل ما نجيب الفطار على الفندق ونقعد نفطر في الفندق، لا احنا نخرج نفطر بره في المطعم، ونخرج بقى ايه من بره على طول، ناخد تاكسي يعني ونطلع على البحر. فاحنا رحنا مطعم اسمه ابو علي دوت، من اشهر المطاعم اللي هناك في شرم الشيخ. اللي هو هتلاقي فيه فطار، هتلاقي فيه غدا، هتلاقي فيه اي اكله انت دماغك رايحه لها هتلاقيها هناك. فبابا بقى قال له حضر لنا فطار كده وشكل لنا كل بقى ايه شويه اصناف حلوه كده. فهو بقى بصوا عايزه اقول لكم من احلى فطار اكلته في حياتي وحياه ربنا بالامانه. جميع اصناف الفول وجميع طرق الفول وجميع طرق البيض، بيض اومليت، بيض بالبسطرمه، بيض باي حاجه تتخيليها، بيض مسلوق، كل الاصناف اللي انت تتخيليها. الطعميه اساسا بتاعتهم القرص انت ما تقدريش تكمليه، طعميه بالسمسم على شكل دوناتس كده حلوه قوي، والمسقعه والبابا غنوج وبطاطس. بصوا ما خلاش نفسنا في حاجه لما حطها. بعد ما فطرنا الفطار المتين اللي انتوا شفتوه دوت، خدنا بقى تاكسي. وطبعا الاول هم شربوا الشاي وشربوا القهوه زي ما انتوا شفتوا كده. بعد بقى ما شربوا الشاي وفطرنا بقى وبتاع، خدنا
خدنا بقى تاكسي وطلعنا على الشاطئ العام في شرم الشيخ. ده كده هو شاطئ جديد، على يعني على حسب ما احنا سمعنا هناك ان هو شاطئ جديد. فده الشاطئ العام في شرم الشيخ. ده دخوله الفرد كان ب10 جنيه. عايزه اقول لكم ما شاء الله الشاطئ رايق ومش زحمه، والنظام بتاعه كده من جوه مريح قوي، اللي هو نظام مش كراسي بقى وترابيزات والشغل دوت، لا هو نظام شезлونج زي ما انتم شايفين كده. وكل اتنين كده فوقيهم الشمسية بتاعتهم. حلو قوي ان هو كمان الدخول شامل شامل الشезлونج وشامل الشميسي، مش اللي هو زي مرسى مطروح بقى تخشي هيقولك الكرسي بكذا وايجار الشمسية بكذا وايجار الكرسي بكذا، لا انت بتدفعي بس للفرد 10 جنيه وبتخشي بقى ايه، خلاص ما بتدفعيش حاجة تاني. فدخلنا بقى دخلنا طبعا في غرف هناك لتغيير الملابس. غيرت بقى اللي ملكوا مكة ولبستهم بقى المايوهات، وغيرنا كلنا هدومنا عشان خاطر بقى ايه، ننزل ميه. احلى حاجه في ميه شرم الشيخ ان هي ما فيهاش الموجه. يعني انا عن نفسي بصراحه ما بعرفش اعوم، فاللي هو لما بنزل يعني لما طلعت مطروح قبل كده كانت الموجه اللي بتيجي تغرقني، يعني ببقى لسه واقفه على الشط وتلاقي الموجه عدت من فوقيكي غرقتك، بتخليكي يعني تفطسي على وش الميه. فلا حلاوه شرم ان الميه بتاعتها هاديه ما فيهاش موجه، الميه بتاعتها لذيذه، اللي هو انا ممكن اخد البنات واخدهم بالعوامه كده وادخلهم معايا جوه ومش ببقى قلقانه، فاهمين؟ غير بقى وبرده مش ببقى قلقانه عليهم ان هي موجه هتيجي تطيرهم وكده، بيبقى بيلعبوا وهم مش خايفه عليهم يعني وكده. فنزلت بقى الميه انا وماما واخويا بقى وجوزي. كان بابا لسه منزلش، بابا يعني كان قاعد بره شويه وبعد كده هو نزل يعني وكده. فبصوا بقى نفخنا بقى اليوم ده، نفخنا بقى العوامه المكه. احنا اول يوم كنا هلكانين ما قدرناش بصراحه ان احنا ننفخ لهم العوامه. بصوا الشاطئ اللي جنبنا ده كله اجانب، يعني ما لقيتش فيه مصريين خالص، كله اجانب، وبيفصلوا ما بين الشاطئ ده والشاطئ اللي جنبيه بالحبل اللي فيه كور دوت بقى عادي، ما فيهوش اي حاجه مختلفه عن اللي احنا فيه. هو بس الفكره ان هم حطوا لهم، شايفين العوامه الكبيره اللي على شكل مرتبه اللي في نص البحر ديت، هم حاطين لهم اللي هم يناموا عليها وكده، انما ما فيش اي اختلاف. بصوا هنا مكه قعدت على الشط من بره عماله بقى تلعب في الرمله وتدور على الصدف، وعمالين بقى يلموا في الصدف والقواقع وكده. هي تلم اختها تلاقي تجيب لها، دي تلاقي تجيب لها، كل ما تاخد حبه تجمع حبه تحطهم ايه، تطلع تحطهم بره. وماما برضو عماله تجمع لهم عشان ايه يلعبوا فيهم. قلت لهم جمعوا عشان خاطر لما نروح نحطهم في الفازه اللي عندنا وكده. فهي بقت فرحانه بيهم وعماله بقى ايه تجمعهم اليوم دوت. المهم ان انا اساسا ملك قبل ما اسافر قعدت اقول لها انا عايزه اشتري لك عوامه، تقولي لا انا اصلا انا مش عايزه عوامه، انا بعوم لوحدي، انا مش عارفه ايه، وبقت تعاند معايا ان هي مش عايزه تجيب. نعم يا توتا. ماشي انا جايه اهو. فهي قعدت تعاند معايا وقعدت تقولي لا مش عايزه، وكنا بنشتري حاجات البحر وكنت بشتري لها النضاره وبشتري لها حاجات البحر، تقولي لا انا عايزه اعوم لوحدي، لا انا مش عارفه ايه. لما لقيت بقى في البحر ان هي اختها بتخش جوه خالص بالعوامه وباخدها معايا بالعوامه، وان هي يعني مش عارفه تخش عشان هي معهاش عوامه، بقى باخدها كده وهي بطولها يعني وكده، وان هي بتبقى عايزه تخش معانا فبتبقى قصيره على الميه. فقعدت تقول لي بقى يوميها خلاص يا ماما جيبي لي عوامه جيبي لي عوامه. قلت لها شفتي عشان تبقي تسمعي كلامي بعد كده. قعدنا بقى نكتب اسم القناه كده على الرمله. عايزاكم بقى بصوا كلكم بقى تشيروا الفيديو ده لاصحابكم بقى عشان خاطر بقى ايه نشجع ان تشجعوني كده اللي انا اصور لكم بقى بقيه المصيف. فهي بقى طلبت مني ان انا اجيب لها العوامه، فقلت لها خلاص ماشي لما بالليل يعني بنعدي على الهايبر وكده هبقى اجيب لك من هناك العوامه وكده. المهم ان هم لعبوا في الميه. عايزه اقول لكم فعلا اليوم دوت ما طلعوش من الميه خالص من ساعه ما رحنا الصبح بدري قوي لغايه يعني الساعة 5. الشط اساسا بيقفل 5:30 لغاية الساعة 5 وهم ما طلعوش من المية. كلنا ما حدش طلع من المية خالص. ف جسمهم فعلا اتحرق اليوم ده جامد قوي، يعني روحوا بقوا يعيطوا لي من وجع دراعاتهم، اللي هو انا بلبسهم بالليل وخارجين نسهر لا يعيطوا يقولوا لي مش قادرين نلبس اي حاجة على ايدينا ولا اكسسوارات ولا اي حاجة، اللي هو لو بصحيهم كده وباجي جنب دراعتهم بيصوتوا مش قادرين يلمسوا حد يلمس دراعاتهم. ففعلا اليوم دوت
يعني دونا عن اليوم اللي احنا قضيناه في البسين اليوم الاولاني، لا فعلا تعبوا قوي، جسمهم حرقهم قوي في الشمس. المهم ان انت بقى ايه، يعني بقى ايه، هناك بقى بصي تلاقي بقى البنانة، تلاقي الباراشوت، تلاقي الكنبة، تلاقي اليخت، تلاقي الغواصة، كل دوت هناك بتطلعيها من الشاطئ يعني وكده. وكل الاسعار حلوه، يعني البنانه ممكن تطلعي 6 افراد ب200 جنيه، اللي هو لو هتقسموها على بعضيكم مش هتدفعوا كتير. الكنبة نفس الكلام، الباراشوت الدبل ب250. فيعني حاجات بقى اللي هي اللي هو فعلا هتحسي ان انت عايشة حياتك، يعني هتبقي يومين كده تتبسطي فيهم. يعني بجد اللي هو انت عارفه رايحه شايله كل الدنيا كلها من دماغك، مش بتفكري بس لانك تتبسطي، بتلبسي وتخرجي انت وعيالك بس ان انتوا رايحين تتبسطوا، مش بتفكروا في اي حاجه تشغلكم ولا اي حاجه، انت بس عايشه حياتك اليومين دولت. فبجد اليومين دولت تحسي ان انت بتشحني طاقه ايجابيه من الاول تاني، ان انت ترجعي تكملي وتبداي حياتك من الاول وانت مشحونه بقى بطاقه ايجابيه تكملي بقى. قضينا اليوم كله في البحر، بجد كانت من يعني كان اجمل يوم اليوم دوت. جينا بقى خلاص قضينا بقى اليوم، اديت بقى للبنات كده شاور، وغيرت لهم بقى هدومهم واحنا مروحين. غيرت لهم بقى هدومهم، طبعا انا كنت واخده لهم اطقم داخليه معاهم وهم جايين، اطقم داخليه غير اللي رايحين بيها. واخده لهم طقم داخلي واخده لهم طقم خروج. فاديتهم شاور وغيرت لهم هدومهم وروحنا بقى. طبعا انتوا شايفينهم اتحرقوا ازاي من الشمس، شكلهم اتغير فعلا. اول يوم ده كنتوا تحسوا ان مكة قلبة على يابانية كده. فروحنا بقى، غسلت الهدوم بقى بتاعت المية. بصوا انا ما كنتش بغسل هنا، ما بغسلش حاجة خالص الا الهدوم بس اللي بننزل بيها المية والبسين، انما هدوم الخروج ما كنتش بغسلها، لا هي الهدوم دي بس بتاعت المية عشان طبعا مبلولة لازم تتغسل. فطلعت بقى طبعا احنا يا دوبك بنروح بناخد شاور ونستريح نصايه كده ونقوم نلبس على طول، عشان خاطر بننزل بقى نحضر الحفله اللي في الفندق، بعد كده نخرج نتفسح بره. فزي ما انتوا شايفين ورايا كده ان انا لبست البنات ونايمين على نفسهم ايه ورايا، فاللي هم خلاص بقى فاصلين يطلعوا طاقتهم كلها في الميه الصبح، فبيجوا بقى بالليل معايا في الخروجه بتاعت بالليل. حاضر يا توته. فبيجوا بقى بالليل بيفصلوا بقى وما بيبقوش قادرين، فلبستهم وبصوا مش قادرين. فانا طلعت الدرس اللي انتوا شفتوا دوت، لبست بقى عليه الطرحه الزهري ولبست عليه بندانه بيضه. بصوا كان شكله قمر قوي، اللون الابيض بالامانه في الدرسات اساسا تحسي ان هو بيخليكي ملكه كده. لبسنا بقى ونزلنا بقى تاني يوم. رحنا فين؟ احنا طبعا امبارح اول يوم رحنا هوليود شرم، واتبسطنا فيها قوي بالامانه. التصوير كان ظالم المكان، اللي هو كان بالليل اساسا وانا مصوره بالليل، المكان شبه القصر. النهارده بقى رحنا فين؟ رحنا السوق القديم. بصوا المكان دوت يعني تحس ان هو بيرد الروح كده بجد. من اكتر الاماكن اللي انا بتبسط فيها هو السوق القديم دوت. هناك مسجد الصحابه حلو قوي. احنا للاسف كنا رايحين متاخر، جينا ندخل قالوا لنا ان خلاص يعني ان الجامع هيقفل وكده. فكان نفسي بصراحه ان انا ادخل واشوفه من جوه واصور لكم جوه، بس ما لحقناش. فبصوا منظره اساسا من بره حلو قوي. اتصورنا صور كتير عند المسجد، واتصورنا في السوق القديم صور كتيره قوي. ان هناك يعني بتلاقي كمية اجانب اكتر من المصريين اساسا، طول ما انت ماشية بتلاقي كل دول العالم بتقابلك اساسا. فاتمشينا بقى شوية، احنا كده خلاص بقى اتمشينا، اتصورنا شوية عند المسجد واتمشينا بقى اللي هو ايه هنروح بقى على الحفلة اللي بتتعمل في المسرح. انا مش عارفة بصراحة هما ده يعني دوت بيسموه جبل ولا بيسموه هضبة ولا بيسموه ايه، بس الحفلة اللي بتتعمل هناك بتبقى حلوة قوي. بتتبسطي وبتغيري جو وتطلعي بقى تتصوري صور من فوق عند الشلالات وعلى السلالم بتاعة الهضبة. حابة بقى تتسوقي، حابة تشتري هدايا، حابة بقى تتمشوا. فالمكان حلو، في هناك اسعار حلوه زي عندنا هنا، وفي حاجات محلات بتحس ان هي مقوره في اسعار. فكل واحد انت تسالي برضو وتشوفي هنا، اسالي هنا، اسالي هنا، اللي هو مش اول حد يقابلك. حاضر يا توته. مش اللي هو اول حد يقابلك تشتري منه الحاجه. هنا بقى عاملين الحفله بقى على المسرح الكبير دوت، جايبين بقى ايه الدبدوبه الكبيره ومشغلين اغاني، والدبدوبه بقى بترقص. وعايزه اقول لكم الدنيا زحمه جدا جدا، الناس كلها سهرانه هناك في السوق، الناس كلها اساسا واقفه بترقص والناس كلها فرحانه. مشغلين اغنيه بقى ست وانا، وكل عمال يرقص، واللي عارفين بقى الاغاني اللي هي
يعني بتشعلل الدنيا ديت، والغزاله رايقه والحاجات ديت، فهم بقى كانوا مشغلينها. والدبدوبه بقى عماله ترقص. الدبدوبه لما بتخلص الحفله الكل بيتصور معاها. فحضرنا بقى الحفله ديت، وقعدنا نتفرج ونصور شويه وكده. زي ما انتوا شفتوا كده الحفلة نظام فقرات، اللي هو الدبدوبة الأول بترقص كده على الدي جي، وبعد كده بقى بيجيبوا المطرب. وبيعملوا بقى فقرات. الساحر بيعملوا برضو فقرات كده للأطفال، ويجمعوا الأطفال كلهم. برضو بيعملوا رقصة أفريقية كده. فاللي هو يعني مثلا الحفلة دي ملهاش مثلا ميعاد اللي هو ساعة ساعتين وتخلص، لأ. الموضوع ده تبصوا لغاية الفجر كده والدنيا هايصة بره، والناس كلها سهرانة. ففعلا اتبسطنا قوي. يعني بصوا ملك ومكة فرفشة، هما توفقوا بقى يرقصوا بقى على الأغاني. فالجو هناك يعني فعلا تحفة جدا. انبسطنا هناك قوي في السوق القديم. احلى حاجة في شرم ان اي مكان انت عايزة تروحيه، يعني تحسي ان انت بتقعدش كتير، يعني 5 دقايق 10 دقايق بالكتير قوي في التاكسي وتوصلي المكان. يعني تحسوا ان الاماكن كلها والفسح كلها بتبقى قريبة ليكي. واحلى حاجة ان القرية اللي احنا نازلين فيها ان هي موقعها حلو، اللي كل حاجة جنبها، كل حاجة جنبنا. اي مكان عايزين نروحه يعني قريب. بس مش القرية بس، كمان اللي احنا فيها يعني شرم كلها، يعني الاماكن كلها قريبة لبعضها. طلعنا هنا بقى الهضبة عشان خاطر نتصور. صورنا بصوا الملك ومكة حبة صور جامدين جدا. وحياة ربنا عايزة بصوا انزل لكم الصور كلها. فاتصورنا كلنا بقى وكده. وبعد كده لما نزلنا من فوق، عايزه اقول لكم بصوا الدنيا اساسا زحمه وكله عمال يتصور وبتاع. لما نزلنا من فوق لقينا بقى الحفله الشو اللي هو الافريقي دوت. بيجمعوا يعني الاطفال كلهم وبيرقصوهم بقى معاهم وكده. فطلعت بقى ملك ومكة معاهم. بصوا هما في الصف التاني، هما في النص لو تشوفوهم. هما الاتنين يعني لبست ملك اليوم دوت السلوبيتا دي، كانت يعني لايقه قوي مع جو المصايف وجو البحر. ولبست مكة دريس عشان ما لقيتلهاش بصراحه مقاسها في السلوبيتات ديت. فجيت كنت جايبه الملك بس. كل الهدوم يعني السلوبيتا دي كانت لسه ايه اول لابسه يعني وكده. يعني انا لقيت ان ملك بتتبسط قوي ان انا لما بطلعها على مسرح وترقص في حفله، او تشوفهم بيرقصوا ازاي وتعمل زيهم. لقيت ان هي بتتبسط قوي. هم بيتبسطوا لما بيحركوا كده جسمهم ويطلعوا كده الطاقه اللي عندهم كده ويرقصوا. بحس ان ملك بالذات بتتبسط عن مكة كمان. يعني مكة عشان صغيره فمش قوي زي ملك اللي بتفرح يعني وبتتبسط. قعدوا بقى يرقصوا زيهم الرقصة الأفريقية، وكل الأطفال طلعت على المسرح. واللي بيعملوا الشو الأفريقي دوت اتصورنا ملك ومكة معاهم. بعد ما خلصوا الرقصة خدتهم صورة معاهم. فالأطفال اتبسطت والجو هناك ممتع قوي. عايزه اقول لكم بس الحاجه اللي انا كان نفسي بجد اطلعها، اللي هو رحله دهب المسائيه. انا السنه اللي فاتت طلعت دهب الصباحي. فبصراحه الشمس هناك في الصحراء وبتاع تعبتنا قوي. كان نفسي ان انا اروح دهب المسائيه ونحجزها وكده.
اللي هي بقى فيها الحفلة البدوي والعشاء وكده، ونروح الممشى. بس للأسف ما لقيتهاش متاحة هنا وكده، لقيت ان هي الصباحية هي المتاحة. بس الإضافة ليها ان انت تروحي الممشى، بس هتروحيه بالنهار، فما حبيتش بقى بصراحة، فما حجزناهاش. مش عارفة ليه ما بقتش متاحة هنا يعني وكده، يعني كل المتاح دهب الصباحي، ومعاهم الممشى وكده، بس ما فيش بقى العشاء البدوي والكلام دوت، والحفلة اللي هي المسائية وكده. بس احنا عوضناها في حاجات تانية كتيرة قوي. بصوا بقى، قعدوا بقى يرقصوا كده ويهيصوا كده وبتاع، ويخلصوا بقى الحفلة دول بقى. بصوا يعني خلصوا الحفلة بقى، ودول لسه واقفين لي على المسرح الاتنين. لا اتبسطوا والله قوي، احنا كمان اتبسطنا قوي. دي كانت الفقرة بتاعة المطرب، فرقصوا بقى شوية، وبعد كده بقى ايه، نزلنا بقى اتمشينا هناك، قعدنا بقى ناخد فكرة كده، اللي عايز بقى يشتري حاجة ويجيب حاجة يعني وكده. فاتمشينا هناك. احلى حاجة هناك ان الهايبرات، يعني اي هايبر هتخشيه في شرم هناك هتلاقي اسعاره زي هنا. اي حاجة تشتريها من اي هايبر كبير هتلاقي اسعاره زي هنا. لا بالامانة وحياة ربنا، انا رحت اماكن كتيرة هناك في شرم، وكلها في حاجات كتيرة قوي اسعارها زي هنا. قليل قوي يعني، في اماكن بتبقى اسعارها مأفورة واسعارها سياحية، لا بس الاغلبية عادي زي هنا، مش اللي هو بقى تلاقي الاسعار اوفر. طلعنا بقى الهضبة من الناحية التانية عشان نتصور بقى على السلم هنا، وخدنا بقى حبة صور حلوين، ونزلنا بقى ايه، اتمشينا بقى. بصوا هناك ان انت اساسا لو عايزة تاكلي وتتعشي هناك عشوة سمك، بتنقي السمك، وتختاري السمك اللي انت عايزاه من قدامك من بره كده، زي ما انتوا شفتوا كده حاطينه بره، وهو ياخده يسويلك. يعني السمك اللي انت بتنقيه صابح وطازة، هو بياخده يسويهولك، يشويه بقى، مقلي ماكريل زي ما انت عايزة، سنجاري قصدي، زي ما انت عايزه بيعملهولك. فاحلى حاجه اللي انت بتنقي السمكيه كده قدامك كده، وكل انواع السمك اللي تعرفيه واللي ما تعرفوش بيبقى قدامك، تنقيه كده وتديهوله يعملهولك. يعني مفيش ساعه زمن وتبقى الاكل جاهز. رحنا بقى عند المسجد الصحابه من الناحيه التانية بقى، تصورنا برضو حبه صور حلوه كده هنا، كلنا احنا بقى عيله بقى مع بعضينا بقى، انا وبابا وماما بقى وملك ومكة ومحمد يعني وكده وجوزي. فتصورنا بقى حبة صور حلوين. المسجد هناك بالأمانة جميل، بجد احنا بلدنا حلوة، وبلدنا فيها حاجات حلوة كتير. فيعني انا اتبسطت قوي في الرحلة دي، واتبسطنا كلنا، وحسينا فعلا ان احنا يعني عشنا حياتنا بجد. من الحاجات الحلوة برضو اللي في السوق القديم، العطارة. العطارين هناك كتير قوي، وبجد احلى توابل جبتها هي من شرم هناك، الحبهان والفلفل الاسمر والبهارات والكمون. بصي يعني فعلا انا بعد ما جربتها عرفت اللي احنا بنجيبه من هنا دي مش توابل اساسا، ريحتهم رهيبة رهيبة بجد. فالعطارين هناك كتير قوي، ودايما تلاقيهم مشغلين كده مولعين بخور ريحته حلوة قوي. فبرضو البخور عندهم ريحته تحفة قوي، البخور والعطارة هناك حلوة قوي. وبرضو لو هتشتري لعيالك هدوم اللي هي للسهر بالليل او للصيف والمصيف وكده، هتلاقي هناك برضو حاجات حلوة قوي في نظام السلوبيتات ونظام الفساتين الخفيفة بتاعت السهرة بالليل في الصيف. هناك برضو حلوة قوي، والاسعار برضو كويسة. جينا هنا اتمشينا شوية، طلعنا على اول الشارع لقينا مطعم المصريين دوت واخد نصيتين كده، كنا بنفكر نتعشى فيه، ورجعنا بقى في كلامنا منه، قلنا لا خلاص هنرجع نتعشى قدام القرية يعني وكده. صورت الملك ومكة هنا عند النافورة، وتصورنا كلنا. وبعد كده بقى روحنا اكلنا من قدام في مطعم يعني قدام القرية. طلبنا ايه، انا ومصطفى طلبنا البيتزا، بيتزا شرقي بالسجق، انما بابا وماما ومحمد طلبوا الحواوشي الاسكندراني. عايزة اقول لكم ان فعلا كان طعمها تحفة جدا. بس كده، ده كان يومنا النهاردة. اشوفكم بقى على خير الفيديو الجاي. باي باي.